Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire la suite des exercices de mathématiques. Page 29, on va commencer. Exercice 21, page 29. Effectue les produits et donne le résultat sous forme d'une fraction la plus simple possible. فعندنا هاد لي برودوي هادو مطلوب أننا نبسطوهم باش نحصلوا على واحد النتيجه اللي هي جد مختزله. اذا غادي نبداو ب ا. لدينا ا وهي 2 على 5 مضروبه في 5 على 7. لاحظوا ان من تكون عندنا الجداء ممكن اننا تنقوم بالاختزال الى عندنا نفس العدد في البسط وفي المقام. فهنايا عندنا نفس العدد في البسط وفي المقام الا وهو رقم 5. غادي نقوموا بالاختزال ديالو. شنو غيبقى لنا؟ غيبقى لنا هو 2 على 7. الا اختزلنا ب5 يعني تخلصنا من رقم 5 غيبقى لنا 2 في البسط و7 في المقام. اذا الكتابه المختزله لهاد الارقام هذو هو هي 2 على 7. يعني هاد الكتابه تساوي لنا 2 على 7 من بعد ما تنختزلوا بالرقم 5. امر الى ب. 25 على 4 مضروبه في 4 على 5. 25 شنو هي 25؟ هي 5 في 5. 5 في 5. إذا نقوم بالاختزال بعد 5 بسطا ومقاما، وكذلك ب4 بسطا ومقاما غيبقى لنا عدد 5 فقط. إذا 25 على 4 ضارب 4 على 5 يساوي 5. أمر إلى سي. لدينا 21 على 10 مضروب في 40 على 3. 21 يعني تنقوم فقط يعني كل عدد كانت عندنا الإمكانية أننا تنفكوه. عندنا 21. شنو هو 21؟ هو 3 في 7. 40 وهو 4 في 10. عندنا على 10 وكذلك على 3. شنو غنشوفوا الأعداد اللي تتكرر عندنا بسطا ومقاما؟ نقلبوا على 3. إذا عندنا 3 في البسط وعندنا 3 في المقام. عندنا كذلك 10 في البسط وعندنا 10 في المقام. إذا غادي نقوموا بالاختزال ب3 وب10. 3 اختزلنا بها وتخلصنا كذلك من العدد 10. إذا كم تبقى لدينا؟ تبقت لدينا 7 مضروبة في 4. 7 مضروبة في 4 وهي 28. إذا الكتابة المختزلة للعدد 21 على 10 ضارب 40 على 3 يساوي 28. نمر. أمر إلى 15 على 18 مضروبة في 4 على 25. 15 وهي 3 ضارب 5 على وعلى 6 مضروبة في 3. 6 كذلك نقوم بتفكيكها وهي 3 في 2 في 3 مضروبة في 4 وهي 2 في 2 على 25 وهي 5 في 5. نقوم بالاختزال يعني ب5 بسطا ومقاما، ب3 بسطا ومقاما، وب2 بسطا ومقاما، فنحصل على الباقي ألا وهو 2 على 15. إذا الكتابة المختزلة للرقمين يعني العددين الجذريين أو الكسريين 15 على 18 ضارب 4 على 25 يساوي 2 على 15. فقمت بالاختزال ب3 وب5 وبرقم 2 بسطا ومقاما. أمر 6 على 5 مضروبة في 1 على 12. 6 وهي 3 في 2. 12 وهي كذلك 6 على 5 يعني نترك هنا 6 كما هي. 12 وهي 6 في 2. إذا نقوم بالاختزال بالعدد 6 بسطا ومقاما، فيتبقى لدينا في هذا البسط 2 فقط. إذا 1 على 5 مضروبة في 1 على 2 تساوي 1 على 10. 1 على 10. فقمنا بالاختزال بالعدد 6 بسطا ومقاما. فقط ركزوا معي وهكا ممكن لكم أنكم تكتبوا الشرح ديالي وتتنجزوا التمرين ديالكم ببساطة، وهذه هي النتيجة المحصل عليها. نمر إلى 4 ضارب 17 على 20 كم يساوي؟ إذا عندنا 4 وهي 2 في 2 في 17 على 20 وهي 4 في 5. إذا سوف أترك 4 كما هي. مادام عندنا هنا 4 في 5 إذا سوف نقوم بالاختزال بالعدد 4. كم يتبقى لدينا؟ يتبقى لدينا 17 على 5.
إذا الكتابة المختزلة للأعداد التالية 4 ضارب 17 على 20 وهي 17 على 5. آخر رقم لدينا هو 3 ضارب 5 على 2 كم يساوي؟ فلاحظوا جيدا كلها يعني عندنا 3 في 5 على 2 لا يمكن تبسيط هذه الكتابة. إذا سوف نضرب 3 في 5 تساوي 15 على 2. إذا حاصل هذه الكتابة وهو 15 على 2. نمر إلى تمرين آخر. Exercice 23 pardon. Un élève a écrit واحد التلميذ كتب الكتابة ديال 2 على 3 ضارب 5 على 6 كم يساوي. فهو خدا هذا الرقم هذا ومشى وحد لينا المقام، يعني شد 2 على 3 ضربها في 2 على 2 عطاتنا 4 على 6 ضربها في 5 على 6 عطاتو 20 على 6 وكذلك قام بالاختزال وعطاتو 10 على 3. فواش هاد الكتابة سات écriture est-elle correcte؟ pourquoi؟ هاد الكتابة هذه اللي كتب لنا هاد التلميذ هذا واش صحيحة ولماذا؟ علل جوابك. هاد الكتابة خاطئة. لماذا؟ عندنا هنا جداء، والجداء شنو تنعملو فيه؟ ما تنقوموش بتوحيد المقام، لا نوحد المقام، فقط نضرب البسط في البسط والمقام في المقام مباشرة. يعني 2 في 5 تساوي 10 و6 في 3 تساوي 18. إذا الناتج ديال هذه العملية هذه خاص تكون عندنا 10 على 18. سات إكريتور إي با كوريكت. علاش؟ هذا الولد هذا التلميذ وحد، وفي هذه الحالة ما خصناش نوحدو، فقط خصنا نضربو البسط في البسط والمقام في المقام. نضربو 2 في 5 تعطينا 10 ونضربو 6 في 3 تعطينا 18. إذا الحاصل ديال هذه العملية خاص يكون عندنا 10 على 18. Exercice 24. On sait que نعلم أن 17 ضارب 13 تساوي كم؟ تساوي 221. وضارب 13 مضروبة في 19 يساوي 247. و15 ضارب 17 يساوي 255. فهذه معطيات معطينا، يعني نعلم أن هذو معطيات جاهزة تعطت لنا. تيتا sans effectuer du calcul يعني بدون استعمال يعني الحساب. simplifier بسط الكتابة ألا وهي 255. نشدو هاد 255 ونقسموها على 221 و 221. إذا يكفي أننا تنشدو 255 كم تساوي؟ تساوي لنا 15 في 17. غنكتبو 255 تساوي 15 في 17 نقسموها على 221 وتنحطو كذلك في المقام 17 في 13. نقوم بالاختزال بالعدد 17. كم يتبقى لدينا؟ يتبقى لدينا 15 على 13. إذا لا سامبليفيكاسيون ديال العدد لو نومبر 255 sur 221 وهو 15 sur 13. يعني الكتابة المختزلة للعدد 255 على 221 وهي كتابة 15 على 13. فقط تنعوضو 255 بالقيمة ديالها مقسومة على 221 تنعوضوها بالقيمة ديالها. تنقوم بالاختزال بالعدد 17 بسطا ومقاما غيبقى لنا 15 على 13. تيت بي recopier et compléter l'égalité 17 على 19 تساوي واحد العدد على 247. فعندنا 17 على 19. إذا غادي نشدو هذه الكتابة هذه. نمر إلى بتيت بي recopier et compléter l'égalité 17 sur 19 est égal واحد العدد على 247. فإلا لاحظتوا 247 كم تساوي؟ 247 تساوي لنا 19 في 13. إذا 19 ما عندناش 13، يعني غنكونوا تخلصنا بها بسطا ومقاما. فغادي نمروا باش نشوفوا الكتابه ديال 221 كم تساوي. 221 تساوي لنا 17 في 13. اذا 247 اللي في المقام و221 اللي في البسط غتساوي لنا 17 في 13 على 13 في 19. اذا غادي نقوموا بالاختزال بالعدد 13 بسطا ومقاما، غادي نحصلوا على 17 على 19. اذا 17 على 19 تساوي لنا كم؟ تساوي لنا 221 على 247. 221 على 247.
Exercice 25. Écrire chaque quotient avec un dénominateur entier le plus petit possible puis calculer ce quotient. فهنا مطلوب منا أننا نحسبوا هذه المعادلات هذه. عندنا A تساوي 11 على 5.5 وهي 11 مقسومة على 10 على 55. 10 على 55 وهي 5.5. إذا 10 مضروبة في 10 على 55 كم تساوي؟ تساوي ان هي 10 في 5 في جوج على 5 في 5 على 5 في 11. اذا غنقوموا بالاختزال ديال العدد 11 وكذلك غنقوموا بالاختزال بالعدد 5. غيتبقى لنا 2. اذا 11 على 5.5 يساوي 2. يساوي 2. علاش؟ اعيد 11 مقسوم على 5.5 وهي 10 على 55. 10 غادي نفكوها وهي 5 في 2. 55 غنفكوها وهي 5 في 11. غنقوموا بالاختزال بال11 وكذلك بالعدد 2 بسطا ب5 بسطا ومقاما. غادي يبقى لنا الرقم 2. اذا الكتابه المختزله ديال 11 على 5.5 تساوي 2. نمر الى 42.3 على 7.05 كم يساوي؟ كذلك غادي نقوموا أول شيء أننا نمر إلى 42.3 على 7.05 كم يساوي؟ فحصلت على 6. كيف ذلك؟ فخديت 42.3 حولت أنني نزيح هذه الفاصلة برقم وكذلك غنزيحها كذلك في المقام. غنحصل على 423 على 70.5. كذلك غادي نزيح الفاصلة في المقام. غنحصل على 4023 على 705. بالنسبة ل 4023 كم يساوي؟ تساوي لي هو 705 مضروبة في 6. إذا عندي الإمكانية ديال الاختزال باش ب 705 بسطا ومقاما. غيبقى عندي 6. غادي نشوفوا الجواب مكتوب. إذا عندي 42.3 على 7.05. كيف ما شرحت لكم أنني غادي نحاول نزيح الفاصلة برقم بسطا ومقاما. إذا زحت الفاصلة برقم 1 فغادي نزيحها كذلك في المقام برقم 1. غيصبح عندي 423 على 70.5. كذلك غادي نزيد نتخلص من هذه الفاصلة بصح غادي نزيد صفر بسطا. غتصبح عندي الكتابة وهي نفس هذه الكتابة هي 4230 على 705. هذا العدد ديال 432 كم يساوي من 705؟ فهو 705 في 6. إذا 705 في 6 تساوي لي 4230. غادي نقوم بالاختزال ب 705 بسطا ومقاما. غيبقى عندي رقم 6. إذا هذا هو الكتابة المختزلة للرقم 42.3 على 7.05 يساوي 6. نمر إلى C 9.02 على 2.05 كم يساوي؟ كذلك نحاول إزاحة الفاصلة برقمين. سوف يصبح لدينا 902 على 205. كم تساوي 902؟ تساوي 451 مضروبة في 2 على 5 في 41. كذلك نحاول تفكيك 451 وهي 41 في 11 مضروبة في 2 على 5 في 41. فغيخرج عندنا النتيجة هو 22 على 5. كيف ذلك؟ سوف نرى. لدينا 9.02 على 2.05. نزيح الفاصلة برقمين يصبح لدينا 400 يعني 902 على 205. كذلك نقوم بتفكيكها يصبح لدينا 451 ضارب 2 على 5 في 41. نأخذ رقم 451 نقوم بتفكيكه للمرة الثانية يصبح لدينا 41 في 11 ضارب 2 على 5 في 41. نقوم بالاختزال بالعدد 41. كم يتبقى لدينا؟ يتبقى لدينا في البسط 11 ضارب 2 في المقام 5. إذن العدد المحصل عليه وهو
وهو 22 على 55. نضرب 11 في 2 نحصل على 22، ويبقى لدينا في المقام 5. إذن من بعد ما اختزلنا بالرقم 41 بسطا ومقاما حصلنا على القيمة ديال 22 على 5. قيمة مختزلة للعدد 9.02 على 2.05. Exercice 26. Effectuez chaque division en se ramenant à une division par un nombre entière. Vérifiez avec la calculatrice. فهنا يعطونا واحد العدد عشري بالنسبة لأ، عدد عشري مقسوم على عدد عشري. بالنسبة لهذا العدد العشري غادي نحولوه لعدد كسري. كيف ذلك؟ غادي نزيحوا الفاصلة برقم وغنقسموا على 10، يعني غنضربوا 2.4 في 10 بسطا ومقاما، غنوصلوا على 24 على 10 مقسومة على 0.9 اللي هو 9 على 10. إذا عندنا 24 مقسومة على 10 مقسومة على 9 على 10، فهي إلا بغينا نحيدو هذه المقسومة ونبدلوها بمضروب غادي نقلبو هذا الكسر، فغيصبح عندنا 10 في البسط و9 في المقام. إذا 24 على 10 مضروبة في 10 على 9 غنقوم بالاختزال بالعدد 10. سوف يتبقى لدينا 24 على 9. 24 على 9. غادي نقوم كذلك بالتفكيك ديال هذا العدد، وهو 8 في 3 على 9 على 3 في 3، غيبقى لنا هي 8 على 3. إذا الكتابة المختزلة ديال 24 على 9 تساوي لنا 8 على 3. غادي نعاود من جديد 2.4 مقسومة على 0.9 كم تساوي لنا 8 على 3. 8 على 3. أمر إلى ب. 8 مقسومة على 1.6. 8 مقسومة على 1.6. 1.6 كم يساوي؟ وهو 16 على 10. 16 على 10. كذلك نقوم بالتفكيك. 16 وهي 4 في 4 على 10. غادي نقوم بالتحويل. 8 مضروبة في 10 على 16، فغادي نقوم كذلك بالتفكيك. 16 وهي 8 في 2 وغنقوم بالاختزال بعد 8 اللي غيبقى ليا هنايا، غتبقى ليا 10 مقسوم على 2 غتبقى ليا 5. إذا 10 مقسوم على 2 غتعطيني 5. العدد ديال 8 مقسوم على 1.6 تيساوي ليا 5. أمر إلى العدد ديال سي. 1.375 مقسوم على 1.1. غنحاولوا أننا نزيحوا الفاصلة. تولي عندنا برقم أولا عطاتنا 13.75 مقسوم على 11 كم يساوي. إلا قمنا بالقسمة ديال 13.75 مقسوم على 11 غتساوي لنا وهي 5 على 4. 5 على 4. كذلك هذا العدد 3.78 مقسوم على 2.52. نحاول أنني نزيح الفاصلة برقمين، إذا نضرب في 100 بسطا ومقاما. 3 غيصبح عندي وهو 378 مقسومة على 252. إذا إلا بغيت نضرب نقلب الكسر، يعني تنقلبو، غادي نقوم بالاختزال غيبقى لنا الرقم ديال 3 على 2. إذا هذه الكتابة تساوي لي 3 على 2. Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas avant de quitter ma vidéo de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde. À la prochaine vidéo.